سلام، مرحبا بكم. اليوم نوريو لكم النتيجة ديالنا. انا كنت كنقرا في tronc commun، هذه ديال الدورة الثانية of course، وهي كتقرا في السابع. وناري على كمامر. الاولى. صافي، اليوم جبنا les bulletins. هذا ال bulletin ديالي وهذا ال bulletin ديالها. بديتي. اجتماعيات شحال جايبه فيها؟ انت؟ لا، انت لا تبداي، وريهم النقط ديالك بوحدك. اول حاجة اجتماعيات 15.25. هضري بجد. 15.25. تربيه اسلامية 17.17. تربيه بدنية 18 18 17. برافو. ها الرياضيات. ال maths. ال maths 14 75. ايوا ما كتقرايش. physique 17 75. برافو عليك. l'anglais 17. عربية 13 18. ياك هذه هي العربية الاصيله، كملي. فرنسي 13 13 5. مكلخه، حماره، ما كتفهميش الفرنسي. لا يحيي. سير سير، لا يحييك انت. SVT 17 5. بيت تشكيليه 14. هي معدل العام 16 31. وناري على كذاب. هذه باحتساب النقطة الإضافية، بلا احتساب النقطة الإضافية معدل الدورة جبتي 15 31. لا، ولكن هذه النقطة الإضافية. النقطة تربية الإضافية. تشكيلية. مزيان، المهم جبتي معدل الدورة 15 31. واحد. معدل الدورة باحتساب النقطة الإضافية 16 31، OK. لا، ولكن هذه وانا اخطأت؟ واش انا اخطأت؟ كذبت؟ انا قلت لهم داكشي اللي كاين تما. المهم هاي لا ما هذا، المهم هادشي هما النقط اللي قلنا لكم. المعدل كيبان لكم؟ المهم كيبان. المهم انا نبدا ديالي، ها هي. اجتماعيات جبت فيها 16 88، تربيه اسلامية 17 62، تربيه بدنية 19، ال maths 17 33، الفلسفة 16 25، ال physique 14 38. هذه طيحت لي النقطه، واخا خدمت ال physique، والله الا خدمت ال physique، ما درتش سوايع صراحه. خدمت ال physique هكا في الدار وفي يوتيوب وكنخدم تمارين وداكشي. المهم عندك ما دير فيها خير. اللغة الانجليزية 17 7، اللغة العربية 16.56، اللغة الفرنسية جبت فيها 16. المهم ديك انا كنجيب ديك 16 15 17 بحال. المعلوميات جبت فيها 18.80، SVT 16 75، المواظبة والسلوك 20. يعني معدل الدورة جبت 16.94، تقريبا 17. المهم نتمنى انكم تكونوا جبتوا شي نقطة زوينه، حتى اللي كتفرحكم، النقطة اللي كنتو باغيينها. تقبلت في sciences maths، صافي فرحت. وهنا كتبين لي هنايا الاولى بكالوريا العلوم الرياضية خيار فرنسي. صفقوا على انفسكم. المهم الا شفت في الفيديو بلي راه هادشي ما باينش، نعاودو نصوروه لكم ونحطوه لكم في الفيديو، OK. انتي شنو بغيتي ديري؟ ينتقل. يكرر. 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 الا كان عجبكم الفيديو ديروا subscribe و like وتفرجوا في هذا الفيديو هذا فين مشينا نعوموا في la piscine ودرنا بزاف ديال التحديات. سلام، bye bye. bye.